كيتش تليفونك، كيتش تليفونك. تسمع. قلت لك شنو؟ راهو. سلام البنات، صباح الخير. toujours مع ال solde، راهم زادو دخلونا des modèles اللي خلاصو وصيتون عليهم. راهم زادو دخلونا، نعطيكم live خفيف ظريف. دخلنا هذا هاو في الفوشيا. هاك فيه ال jaune، خلي ال jaune تاعو، ها ال jaune تاعو خلاص. اللي وصلنا على ال jaune لحقت جاو ما لقاوش، راه زاد دخل. هاو فيه الفوشيا ودخلنا فيه ال jaune. Bon هذا هو موديل جديد، ها دخلنا فيه غير في ال bleu. هذا bleu باك 280، ال bleu ها السومه تاع 280. 280 هذه خلاصت. الصندالة اللي وصلنا اللي ما لحقوش بها راه زاد دخلت. les pointures 36 41، 36 حتى 41 pointures كامل فيها. هذه راه زاد دخلت فيها l'argenté، فيها ال noir وال bronze، فيها ال noir. اللي بارطاجي دخلت بارطاجينا ال live. هاي فيها ال noir وفيها البرونز. هادو اللي ما لحقوش بها راه زاد دخلت. les pointures من 36 حتى 41. السومه 280. السومه 280. دخلنا هذا ال sabot، هذا جديد، هذا موديل جديد يجيب les paires. السومه 280 كيف كيف 280 toujours. او يبان يا اخي، يبان مليح التصويره يتبان البنات. هذا دخل جديد. زين عندنا هذا ال sabot اللي خلاص وصيتوناها زاد دخل. دخلنا في l'argenté هكذا، دخلنا في l'argenté صح، ودخل في ال blanc. ال solde راه مازال متواصل حتى يوم السبت هكذاك يا اخي، حتى للسبت ان شاء الله. تسمى غير الزربي روح يديري l'affaire. هذا السومه تاعو شحال؟ هذا 280 باطل بلاش. غير الزربي اختي روح يديري l'affaire، puisque يخلص السبت يخلص ال solde يحبس، يوليو les prix كيما كانوا هكذا فهمت. من بعد ما تجيش تقولي لي لازم ال solde ولازم ما عطيني هكذا. المهم ال solde راه حتى يوم السبت، مازال اليوم وشنو ثلاثة، مازال ثلاثة الأربعاء الخميس والسبت، مازالوا فيه 4 أيام. هذا ال doré تاعو، هذا ال doré تاعو وال noir. المهم اللي ما لحقوش les pointures ووصاونا عليه هاو زاد دخل. زدنا وفانا. اروح اختي مرحبا بك، toujours رانا في سطيف في طريق الملسيس لاصقين في فرحات موتا. La livraison راهي ما كانش، اللي ما تعرفش ولا تعيط تسقسي ال numéro في la page. هذا شنو؟ هذه l'orange، هذه وصيتونا عليها، هذه وصاونا عليها بزاف، دخلت فيها الحمد لله زاد دخلت 220. هاي l'orange pointures toujours من 36 حتى 46، دخلت في ال noir 280 toujours. هاي ال noir 390. وال bleu roi، ال bleu roi عاود دخلت بزاف اللي سقساونا عليها. عندنا دخلنا هذا في ال transparent في الموض 280. 280 ها هذا راه 280. ازربي اختي للسبت ان شاء الله يخلص ال solde هكذاك ان شاء الله. ما تجيش من بعد تقولي وراه ال solde وراه هذاك، puisque les pointures بداو يخلصوا les modèles متهزوا. هذو toujours فيهم 20%، هذو les modèles كامل فيهم 20%. الصندالة هذه ها 390 برك، كانت 490 ولا 390. بارطاجيونا ال live. هذا 360 ولا بال 20%. هذه موديل او كل 390، هذه ولات 450، هذو 390. للسبت ان شاء الله يخلص ال solde. demi-talon، profitez اختي ال maximum. 390. زربي اختي puisque les pointures راهم بداو يخلصوا. عايش جهزوا، مرحبا بكم. مرحبا بكم، toujours رانا في سطيف، في طريق الميسيس، لاصقين في فرحة موضة. هذا هو ال solde الاخر ان شاء الله. profitez اختي maximum، راه للسبت. la livraison راهي ما كانش، الله غالب، سامحونا. السلام. منا تاع 280. شحال منا؟ حطني تليفون الزينو. توصيل الله غالب اختي راه مكانش، puisque صراونا فيه مشاكل بزاف، حبسناه وشوية الغاشي وهذاك ما نقدروش، على بالي بلي ما نقدروش. solde راه مازال متواصل حتى يوم السبت. les baskets راهم 350 هنا تحت داخله قد قد. انا خويا 390 les pochettes. توصيل الله غالب راهم صراونا فيه des problèmes بزاف، ماناش اللي بري. هذو منا راهم 350. هذو 390. les pochettes راهم 390. هذه فيها 20%. هادو فيهم 20% ولاو 450. هذا يجي مسكر. صابو هذا 360 كان 450. les baskets هذو كله راهم جدد. ها تاع ال baskets ان شاء الله، baskets الحد ان شاء الله رانا نزيدو نطرحو des modèles جدد. 150 تاع السنة. à peu près هكذا فيديو خفيف ظريف نعطيكم واش كاين. المهم ال solde راه متواصل حتى يوم السبت. profitez اختي ال maximum. مرحبا بك، toujours رانا في سطيف في طريق الميسيس، لاصقين في فرحات موضة. احكم لي التليفون كي تجي طالعه من الساعة. منا من الساعة تلقاي فرحات موضة، تلقاي زينو شوز هنا كي تجي هابطة من 1006، ها من ال feu rouge تاع 1006 تلقاينا toujours رانا مقابلين الباطيمات تاع الساعة. مرحبا بكم، اللي ما تعرفش ولا تتصل بنا، ارقام راهم في الصفحة. تودينا للأناقة. هرماس راه 90 toujours. مرحبا بكم، السلام عليكم.